الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، القرآن الكريم في آيات عديدة نوه بشأن اللغة العربية، فقال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أيها الإخوة الكرام، من عناية أعلام الأمة باللغة العربية قول سيدنا عمر: تعلموا العربية فإنها تزيد في المروءة، وتعلموا العربية فإنها من الدين. هذا من الخلفاء الراشدين، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. أبو داود عن العرباض بن سارية يقول سيدنا عمر: تعلموا العربية فإنها من الدين. شعبة يقول: تعلموا العربية فإنها تزيد في العقل. عبد الملك بن مروان يقول: أصلحوا ألسنتكم فإن المرء تنوبه النائبة، فيستعير الثوب والدابة ولا يمكنه أن يستعير اللسان، وجمال الرجل فصاحته. وقال ابن فارس في قوله تعالى: خلق الإنسان علمه البيان، فقدم الله عز وجل ذكر البيان على جميع ما توحد بخلقه وتفرد بإنشائه من شمس وقمر ونجم وشجر وغير ذلك من الخلائق المحكمة. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، فقدم الله عز وجل ذكر البيان على جميع ما توحد بخلقه وتفرد بإنشائه من شمس وقمر ونجم وشجر وغير ذلك من الخلائق المحكمة. وقال الثعالبي: من أحب الله أحب رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن أحب النبي العربي أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية التي بها نزل أفضل الكتب على أفضل العجم والعرب. وقال أحد العلماء: إن الله لما أنزل كتابه باللسان العربي وجعل رسوله مبلغا عنه الكتاب والحكمة بلسان عربي، ولم يكن من سبيل إلى ضبط الدين ومعرفته إلا بضبط هذا اللسان، فصارت معرفته من الدين. كما قال عمر: إملاق الإسلام تعلموا العربية فإنها من الدين. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله.